السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا هذا الفيديو فيه عدد كلات حلوة وفي مواجهات حلوة وفي تحالف كمان. عملنا تحالف مع squad وكان ردة فعلهم كتير حلو بصراحة. تحياتي لهم، اكيد انه لا راح يشاهدوا الفيديو معكم. فكل الحب والاحترام لكم ولاهل الجزائر. فبهذا ال game صار فيه لقطات كتير حلوة مشان بس هلا شوفوا اللقطات، ما راح احرق عليكم ال game، بس بتمنى دعمكم للفيديو واعملوا لنا لايكات وشيرات وابعتوا الفيديو لكل الشباب اللي رفقاتكم واللي حواليكم مشان نوصل لاكثر عدد من المشاهدات لحتى يرجع يشتغل القناة من جديد. القناة فيها كتير مشاكل، ما فيها تفاعل، ما بعرف شو السبب. وراح احط لكم فيديو توضيحي عن المسابقة بقناتي الثانية، وراح يكون الرابط بكرة بفيديو بكرة راح احط الفيديو. اكيد الكل بيعرف قناتي الجديدة، اللي عم بيتابعني بيعرف انه عندي قناة تانية، فراح يكون الرابط كمان بالوصف. روحوا على القناة الجديدة واشتركوا هنيك. بترككم مع الفيديو، الا بترككم مع الفيديو مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم. في فور معي، تعال خذه. خلص لا سلاح، ولا ما حدا يغلط يكبله شي سلاح. لا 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 خلاص شلت سكار. معي 30 طلقة. خلص لقيت من عند ال bot. هيك لعب يا شيخ بالصرماية. ليكو ليكو اجى لهون، ليكو ليكو ليكو. طالع فوق. خليك فوق. قربوا علي، اجوا من هون. شلون بدنا نوصلهم؟ حط على طريق ما في. يا عمو وين رايح؟ لك سيارة سيارة سيارة. Enemies ahead. خليني اسوق، خليني اسوق انت بتقوم. اضربوا كم طلقة خليهم يوقفوا. في معه 24. هذا ضرب السيارة ولا انت ضربت؟ Enemies ahead. لك وخلص المخزن بالكيسة. سيارة. سيارة سيارة. عمار. والله عندي طلق بالبيكيسة يا زلمة، عم لقم البيكيسة هدي. قلنا لك قلنا لك خذ طلق. لك معي طلق بس. لك واقف كهرباء. واقف. ابوه بعد بعد بعد. ويني؟ red zone. يعطيها رقصة لهذاك. هذا ما حالفة يمين ما تحل عنا اليوم. صناديق. ها في محمد في واحد. Enemies ahead. فكر فكر. ليكو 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 على اليمين على اليمين. Enemies ahead. هدي هدي طيب هدي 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 خليها نار يا زلمة. ما خلى فضي المخزن وخلص الدنيا وما عرفت توقف. ما معي طلق. خلص المخزن وما عرفت تهدي يا زلمة. هديت انا انا بدي اياك. إيه طيب شو ضربت هذا جيت على استديا بالسيارة. هدي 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 خلص وقف السيارة، خذ كفر من ورا شي محل. يعني بكيسة ما ضل فيها طلق، عم تروح يمين وشمال، ما عم بحسن اضرب حدا. دمج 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 وما حدا ينزل. لا لا انه عم قل له هدي وقف هدي وقف ما. انا دعست. لو تاخذ الكفر انا دعست. هدي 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 روح. خذ خذ بس عم قل لك وقف لنعبي بكيسة، بكيسة ما ضل عندي طلق. لا عندك nade ولا ما عندك؟ كلهم بالبيت محمد، من عندي مبينين. دمجتهم ها دمجتهم كثير. انا ما بدي nade، عندي نيدات موجودين نفس البيت. ما حدا نزل. فتنا بحضن بعض انا وياه. والله انا كنت بس ما يفنش، طلعت له شوف دم. روح على البيوت اللي قدامك هدول اللي على اليسار. ليكو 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 قدامك قدامك بالبيت على اليسار. على اليسار. تعال بده تحالف بده تحالف. يا غالي. لا هدي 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 لا تضرب. شلونك؟ الو الو الو، من وين انت؟ الو الو، الجزائر. حبيبي حبيبي. الله يرحمني، الله يرحمني بس. نرحمك نرحمك خلاص. الله يرحمك. الله يرحمك، الله يرحمك حبيبي. كم واحد انتو؟ كم واحد انتو؟ شيل صاحبك، شيل صاحبك، شيل صاحبك. دول بس. شيل شيل شيله. شيلوا شيلوا صاحبك. انتو كم واحد؟ في واحد هون، تعال شيل. هذا kill kill، مات مات. مات؟ انتو كم واحد؟ بس بس. عندنا اثنين. عندنا انتو اثنين، بقيان نحن ثلاثة، خمسة، بقيان واحد. خلينا نشيل هذاك. زتوا سلاحكم، زتوا سلاحكم، زتوا سلاحكم انتو. والله ما نأمن عالم تغدر فينا، عم نصور لليوتيوب، ما بدنا انه يروح ال game، ماشي؟ تعال اطلع اطلع. خلينا نشيل هذاك ونجيكم. نشيل هذاك ونجيكم. قدامك روح. هذا كمان بده تحالف. Enemies ahead. ليك هذاك هو مكمبر. وين؟ شو نعطيهم game؟ والله ما لو تسمع نصيحتي تروح تفنشهم. انا انزل هنا، روح له شوف شو بدك تسوي معاه. والله ما بعرف. ان شاء الله. طاب نبلع لا band ما يا في أخي. band. تعال خلينا نروح لعندهم. روح لعنده، روح لعنده بس. روح روح. خلص انت خليك. شو وين صاحبك؟ ليك وين مكمبر يا الله، ليك كيف مكمبر ما شفته. قلت من وين انتو، من وين؟ الجزائر حبايبي، حبايبي اهل الجزائر. نحن سوريين حبيبي، كراد من سوريا. انا راسي والله حبيبي. عرفته. ليش عملتوا تحالف؟ لا اريد اعرف قناة اليوتيوب. ها؟ قناة اليوتيوب اسمها باندا المعاقب. باندا المعاقب. بس والله انا راسي عين. هدي مصطفى، هدي هدي. ايه باندا المعاقب. مصطفى مصطفى مصطفى، الصوت صوت سلاح. ممكن يا game. يلا GG. يلا كملي. نشيلكم؟ تعال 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 تعالوا على الدائرة، تعال تعالوا على الدائرة، تعالوا على الدائرة، تعالوا على الدائرة. في معك 24؟ ولك يا محمد لازم معك sniper؟ مشان شيل، تعال شيل قناصك، تعال تعال تعال. ممكن تعال. يا game. كهرمان لعب معهم، كهرمان لعب معهم. لا عم نقول مو طاوة، خلينا نلعب معه قناصات. كل مرة واحد يلعب قناص. نلعب قناصات ماشي، من قريب مواجهة. okay okay استنى. تعال تعال على الدائرة، تعال على الدائرة. ايش اسم بيت القناة؟ باندا المعاقب، باندا المعاقب. ايه بكره ينزل الفيديو. المعاقب، المعاقب بهيتو. تعال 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 تعال. الو تسمعني؟ تعال على القريب، على المواجهات، مو من بعيد ونفتح سكوبات. جاهز؟ okay يلا. تلعب محاكي؟ ثلاثة، ثلاث طلقات وما تنزل. والله اخذ ثلاث طلقات وما نزل، يا الله ثلاث طلقات. تلعب محاكي انت؟ ترى على فكرة ترى ما عندي دروع. طيب كيف ما نزلت؟ خذ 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 العب انت عادل. استنى استنى بموت من ضربة. لا لا عبي دمك، عبي دمك. هيا يا زلمة، يا زلمة ثلاث طلق. يخبرك صاحبي. استنى صاحبي يخبرك باندا، باندا Punisher. ايه باندا Punisher بالانجليزي، باندا Punisher، وبالعربي باندا المعاقب. okay قال لك هي، قال لك باندا. ايه فيه 32,000 مشترك. 32,000 مشترك. لعمل ثلاث طلقات 24 وما ينزل. نزلوا. ها مو بدك تروح على zone تموت يا فوق. هات 24، هات 24، بدي انتقم من الثاني. الله يرحمنا. GG game دازك اسمه اسمه GG بالنسبة لي. تعالوا على الدايرة، تعال على الدايرة، تعال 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 تعال. مين يلعب؟ مين يلعب؟ طلقتين ثلاثة. يلا الجي. لا تقتلني، خذ الكل، خذ الكل. انا بركض ضربة بوكس. يلا حبيبي حبيبي، تحياتي لكم، تحياتي لكم، احلى ناس حبيبي. على راسي، تحياتي لك ولاهل الجزائر يا غالي، تحياتي لك، تحياتي لك لاهل الجزائر حبيبي. حبيبي. تنورونا بالقناة يا غالي. على راسي، على راسي. بزاف. حبيبي.